الزلفلاوان. ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله راكم ملاح، راكم في الديور تاعكم، ما تخرجوش. على كل حال كيما ولفونا رانا في الدار، نقول شهور وحدينا voilà قلا نسدها يمنا هكا سوا راشيني بغا نورش تيد نخدم سيني نخدم المقلوب التونسي من انت دوراش طريقه جديدة ان شاء الله تعجب. نروح المقادير تبدو القبايلي ثم بعد تقول الصرف سعر ضيني غاز الورضل ناقص 600 غرام الفرينة، سعر ثا نجاو بسطوح تمتونت المضلوع، سعر ثا paquet la levure chimique، 3 غنجاوين نويفكي الحضار، 3 غنجاوين الزيت، 3 غنجاوين شي طوح الملح، 3 غنجاو السكر. عاد نعاود استعربت عندي رطل تاع فرينه ولا 600 غرام، عندي 3 مغارف كبار تاع حليب بودره الحليب، عندي 3 مغارف تاع الزيت، عندي شوية ملح، مغرفه صغيرة تاع خميره الخبز، sachet levure chimique مع مغرفه تاع السكر والماء الماء الدافئ bien sûr باش نعجنو باش نطمو بها العجينة. نطمو العجينة تاعي ومن بعد نخليوها ترتاح ومن بعد نوليو نشوفو كيفاش نديروها. la pâte المقلوب تاعي راهي واجدة، خليتها ارتاحت جات ثرس سواغ ديال كان يوث صدقت ديال كان توبا شورقت la farce ثورا نقول هذا جات ترتاح. ومن بعد بضغط على 6 خمط 6 les boules كاينه حتى 9 ديال تمسله ليها هكذا ترتاح. لازم la pâte تاعكم les boules تاعكم لازم يرتاحوها باش تقدروا تحلوها بهكذا بالحلال، sinon la pâte تاعكم تولي élastiquée ما تقدروش تحلوها، sinon تتنجب هاد la pâte نكونت جمت تترس. هاتا هي يمكن صورت تقول المقله هاتي المقليه تتولي تمكراس خدمة اللي يدير العادة مليح تقلب غا شحال ديال بالمقله باش تسو اوك les côtés. وانا البيع ولا هارتك كنا داك انت سوي انا كنت زكزاوي تاكني وراش قرغاس نو تستنى راه ما روح toujours قرغاس سوم la pâte نون بيا راه نكيري هذا سكايا فهمت هكايا تشوف حتى هي كترفد غير داخل المقله تقلع كتابها. كي هي هي كان نبود كان ال papier aluminium هي la carotte râpée شطوح البصل، ال fromage râpé râpé ال fromage râpé وهي الزويره ديس ثورة هي خدمة الشلاطه خدمة غاس الخبز الزيت الملح خدمة les frites طوماطيش تحبين راه ورا طوماطيش تاني كيف غتخدم طوماطيش تخدم خدمة ديال ال poulet اكني كنتي تسين اكني les tacos même chose خدمة راك تاويغ تولي انت je vais revenir. هاي التاكوس تاعي oh pardon المقلوب تاعي نخليه هكذا نقلبوه هكذا plusieurs fois. voilà نقلبها حولي بردانه كاينه تجي حتى راه كنت حرق ما راه تجيبو كي تنقل. voilà كيفاش جات طيبت la pâte les deux côtés ومن بعد درت لهم هكذا fromage râpé، درت شوية ال poulet باش يلصق هكذا من الفوق، نخليها حتى يذوب هذا الفرماج ومن بعد نديروه فوق ال plan travail تاعي ومن بعد نكملوه. شوفوا كيفاش الفرماج تاعي ذاب. ندير له دوكا les frites، انا ندير لهم كيما les cornets، ندير لهم les frites، ندير لهم شوية شلاطه هكذا. شوفوا ندير شوية la carotte râpée، حابة دير طوماطيش دير طوماطيش، شوية بصل هكذا. شوفوا شوفوا هكذا نغلقهم هكذا. هاو المقلوب تاعي كيفاش جاني. اللي حابة دير تزيد لهم شوية شلاطه ولا تزيد. انا نكمل ومن بعد نوليو نشوفوهم في طبق التقديم. المقلوب تاعي راه وجد كما كاسكروت بالخبز هذا. شوفوا كيفاش جا مع المشروبات. درت هنا jus الطازج مليح، ماشي publicité ها. انا خرجوا لي 6 كما قلت لكم. voilà، شوفوا كيفاش جاوني ما شاء الله. الولاد راهم يستناو ياكلوا، surtout الصغير هبل باش يحب ياكل. الله يقول لكم السلام عليكم، الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. restez chez vous، قعدوا في الدار.